سلام، كيفكم شباب؟ معكم اراس من قناة اراس كوردوبا، عندكم فيديو جديد ردة فعل عن مباراة ريال مدريد وليفانتي. بلشت المباراة من 5 دقائق، انا ما كنت تأخرت شوي على التصوير، فخلينا نبلش فورا من المباراة ونتابع سوا ان شاء الله بانتصار لا. إنها المخدرة. لا، انتصار مدريد، انتصار مدريد، انتصار مدريد، بعتذر، انتصار مدريد. ان شاء الله اتوقع 2-0 او 3-0 باذن الله. اتوقع مبابي يكمل ويصير هداف، يعني هو حاليا هداف الدوري، بس يعني يبعد اكثر، يجيب، اتوقع هو يجيب الجولين اليوم او جول واحد على الاقل يعني. فبس خلينا نتابع المباراة سوا. شوط شوط يا اخي، ليش ليش؟ يا حرام يا حرام، كفو يا مستنتونو، والله كفو. حلو، بداية قوية، بداية قوية لمدريد. ما شفت اللي صار، شو صار؟ انا سمعت العارضة مرتين اتوقع. لا حرام والله حرام، مشان مستنتونو مو مشان فينيسيوس. فينيسيوس بجيب غير عادي، مستنتونو لسه ما جاب اول جول، عم يحاول يقتنص الفرصة بس ما عم تزبط معه. يا فيني يا الله، control ك يا زلمة يا فيني. واصبر اصبر، ما بعد شفت شيء، القادم مذهل، القادم مذهل. والله عليك يا فيني، سكتني، ايوه سكتني سكتني، ايوه ارقص يا حبيبي، يا سلام. شو هالجول، شو هالجول يا فيني. شوف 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 شوف، يا رباه يا رباه، علمه مودريتش، علم مودريتش، علمه الشوط قبل ما يطلع، مودريتش علمه اياها. يا سلام، اخ اخ يا الشوطة، اخ يا اخي. الجول، الجول كتير بذكرني بجول مودريتش على فالنسيا بكأس السوبر بالسعودية. الجول مش طبيعي شو بيشبهه، الجول بجنن. حلو مرتدة، حلو مرتدة، حلو، روح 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 روح. يا سلام يا سلام، هي حرام تضيع يا شباب، والله حرام تضيع هي. جول جول يا رباه، المرتدة. يا سلام مستنتونو، اول جول واجمل جول يا مستنتونو، محلاه. يا سلام عليك يا مستنتونو، يا سلام عليك يا مستنتونو. فيني مولع اليوم، فيني فيني مولع، goal و assist، finish finish finish، حتى بزاوية الشيطان وبزاوية الحارس كمان. مستحيل تجيبها يا حارس لو تتألق لو قديش. يا رباه، وينك وين حطها؟ ليك وين حطها؟ مستحيل مستحيل، ما بتضيع هاي شباب، شباب ما بتضيع هاي. ليش يا كاريراس، ليش ما شطت يا كاريراس، ليش ما شطت؟ حرام عليك، الجول كان فاتح نص ساعة قدامك هون، حرام عليك يا كاريراس. ليك ليك كان فيك تشوت، كان معك 1000 لاعب يا كاريراس. هدي يا ابو صلعة هدي، خسران خسران انت، احمد ربك بس 2-0 النتيجة. معصب ليش؟ يا حرام يا حرام، اخي اللعب كتير حلو، اللعب كتير حلو من الشباب. okay شباب، انتهى الشوط الاول 2-0 لريال مدريد. حاليا توقع اصابة بيان جول واحد يصير توقع 100%. فبس نرجع لكم الشوط الثاني. okay بعتذر يا شباب، تاخرت تقريبا 5 دقائق على الشوط الثاني كمان، بس رحت عملت ارجيله صراحة. يعني هالمتعة بدها شيء زيادة يعني، كمان بدها هيك عشان الدوبامين يوصل للسما. لا يا شباب، لا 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 لا. التغى الجول، التغى، التغى ولا؟ التغى صفعة كاريراس كمان. شباب شباب شو صار لكم؟ حلو مرتدة، يلا مرتدة مرتدة مرتدة. حلوة حلوة يا شباب، ممتازة يا اخي. النت بكل مرة بكل هجمة حلوة، ليش؟ شو صار؟ ما مو جول، بس شو صار طيب؟ جزاء؟ جزاء، جزاء، ضرب رجله، نزل على رجله، جزاء. okay ضربة جزاء، الحمد لله حسبها ضربة جزاء. يا اخي النت، يا الله شو مال النت اليوم على حظي، ليش؟ يا مبابي، اوه يا مبابي، اوه يا مبابي، اوه ايش البانينكا يا مبابي. يا سلام يا سلام يا أردا، يا رب. يا سلام الجول، يا سلام الجول، يا سلام الباص كمان. أردا يخرب بيتك على الباص محلاه. control مبابي كمان، يا الله لعبة بتجنن كانت، اللعبة كانت بتجنن. يا سلام يا اخي، اشتقنا لمدريد هيك والله، اشتقنا. الله يسامحك يا انشيلوتي، الله يسامحك يا انشيلوتي على الموسم الماضي اللي كرهتنا فيه نتابع مباريات مدريد. يو يا حرام عليك يا بيلي، بيلي كنت حترجع فورا يا بيلي. يلا يلا شباب، يلا شباب، 5 والله، 5 حلوة، 5 حلوة، 5 حلوة. لا يا فيني لا، حرام عليك، حرام عليك يا فيني، بس والله وحش، والله وحش. وانتهت المباراة يا شباب بنتيجة 4-1. صراحة ما توقعت النتيجة ابدا، توقعت 2-0 3-0، قلت لكم اياها بداية الفيديو، بس المباراة كانت مولعة مولعة حرفيا. واخيرا شفنا نقطة صغيرة من مستوى فينيسيوس موسم 2023 2024 اللي كان فيه ال top top، اللي انحرم من الكرة الذهبية، بس فينيسيوس كان مسلط اليوم، كان رايق رايق. ان شاء الله يضل هيك. مباراتنا الجاية ضد اتلتيكو مدريد حنحتاج هالاداء من فينيسيوس، وحنحتاج انهاء مبابي كمان. مبابي اليوم جولين، اللعيبة تقريبا كلهم تقريبا اليوم كانوا ممتازين صراحة. الاداء كان 10 على 10، 6 من 6، 6 مباريات 6 فوز لحد هلا. تشابي الونسو اثبت انه هو بيستحق يدير مدريد، يدير مشروع مدريد الجديد. وبس هاد كان كل شيء لمباراة اليوم، نشوفكم مباراة ثانية، سلام.